السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الهجرة والدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بالطبع بصفة قانونية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المطروح من طرف الإخوة والأخوات عن الطريق إلى أمريكا، هل هي صعبة أم هي سهلة؟ سنجيب بالواضح وبصريح العبارة. الطريق إلى أمريكا سهلة إذا وجد بأنه المقبل على الدخول لها تتوفر فيه المؤهلات القوية التي تخول له الدخول إلى أمريكا في أحسن الظروف. ومتى تصعب أو يصعب الدخول إلى أمريكا إذا وجد بأن الشخص الذي يريد الإقبال على الدخول أو الهجرة إلى أمريكا لا تتوفر فيه المؤهلات القوية. سوف نوضح لكم هذا الفرق خطوة بخطوة ما بين الحالتين. ننتقل إلى الحالة الأولى، ممكن له الدخول إلى أمريكا، فالمؤهلات التي يتوفر عليها سواء كان مقدم على فيزا هجرة أو لغير الهجرة هذا لا يفرق. المهم هو عند التقديم على فيزا دخول أو هجرة إلى أمريكا ننظر إلى نوع الفيزا المقدمين عليها وننظر إلى الشروط المطلوبة. فإن توفر المطلوب من مؤهلات في المقبل على السير في الطريق السوي إلى أمريكا، فإن شاء الله سوف يجد بأن إجراءات ومسار ملفه يسير في بر الأمان بدون عوائق بدون مشاكل، وسوف يدخل المعني بملفه في أحسن الأحوال والظروف. وهذا الأمر المتعلق بالتقديم على أيتها نوع فيزا يجب أن يشتغل عليها المعني بطلبه بضبط أوراقه بدون خطأ، ويتأكد دوما من أنه فعلا تتوفر فيه المؤهلات المطلوبة على الفيزا التي قدم عليها. وبالتأكيد الطريق إلى أمريكا سوف تسهل عليه وسوف يجد بأنه يسير في مسار آمن وناجح. ونؤكد بأنه أيتها نوع من أنواع فيزا دخول إلى أمريكا سوف نجد بها قوانينها الموضوعة والتي يجب أن تحترم لكي تسهل على المقبل للدخول إلى أمريكا، سواء مقدم على فيزا هجرة أو لغير الهجرة. ظروف مواتية تخدم مسار ملفه، سواء كان مقدم كما ذكرنا على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية أو مقدم على فيزا لغير الهجرة. وبالطبع سبق أن وضحنا عبر القناة فيزا هجرة تعنى بالشخص الذي هو مقدم له من طرف عائلته بالولايات المتحدة، وفيزا لغير الهجرة بالطبع هي تعنى بمثلا فيزا سياحة أو دراسة علاج إلى غير ذلك. ونؤكد كذلك على فيزا القرعة الأمريكية، ونؤكد دوما على أن نجد المؤهلات تتوفر في المقبل للتقديم على طلبه للدخول إلى أمريكا، لأنه بدون مؤهلات فهذا لن يسلك بالمعني بطلبه الطريق السوي إلى أمريكا والحصول على الفيزا. ونؤكد الحصول عليها مقترن مع المقدم عليها بتوازن، ونتيجة الحصول على الفيزا سوف نجده هو 100%، لأن المؤهلات المتوفرة في الشخص المقبل على الدخول إلى أمريكا هي متوفرة. وإن شاء الله الطريق إلى أمريكا سوف يجدها مضيئة خالية من أيتها عرقلة، وبالتوفيق لمن يهمهم الأمر للاشتغال على طلباتهم بنظام وانتظام الحصول على الفيزا، ولكي ينهجوا السبيل والطريق الآمن بدون رفض للفيزا وبدون أنه ينصدم المعني بالأمر بعدم الحصول على الفيزا. ننتقل إلى الحالة الثانية، ونؤكد على الأشخاص الذين لا تتوفر فيهم المؤهلات
وليس لديهم دراسة مهمة عن طلباتهم، وكذلك لا يعرفون ما هو المطلوب منهم على العموم فيما يتعلق بكل نوع من الفيز المختلفة، سواء للهجرة أو لغير الهجرة. وبالطبع الأشخاص الذين هم يريدون الإقبال على تقديم طلباتهم إلى الولايات المتحدة، فإن لم يعرفوا المطلوب منهم فالطريق إلى أمريكا سوف يجدونها غير سوية، وسوف يجدوا العراقيل والمشاكل، وهذا كله بسبب أنه المعنيين بالأمر لا تتوفر فيهم أساسيات التقديم على النوع من الفيزا التي يريدون التقديم عليها، وبالطبع لا تمهد لهم الطريق للحصول على الفيزا والدخول إلى أمريكا، لأنه المؤهلات المشروطة على طلب فيزا باسمها هي مرتبطة وموضوعة بين ما هو متوفر في المعني بطلبه، وكذلك مرتبطة بالمؤهلات التي هي سبب نجاح الحصول على الفيزا. فإن وجدت ظواهر وثوابت وأساسيات التقديم على أي أنواع من فيزا دخول إلى أمريكا سواء للهجرة أو لغير الهجرة، وإن لم توجد هذه الأساسيات التي ذكرنا لكم، فالمعني بالأمر سوف ينصدم بالطبع بعدم الحصول على الفيزا بنجاح، وهنا الطريق سوف يجدها غير سوية، غير منظمة، وبالطبع سوف تقفل عليه أبواب والطرق والسبل للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن للخلاصة، الطريق إلى أمريكا هو غير سهل، لأنه كما أشرنا الطريق السوي للحصول على الفيزا هو مرتبط مع ظروف الشخص المقدم على فيزا باسمها ونوعها، وكذلك ننظر هل تتوفر فيه الشروط والمؤهلات المطلوبة بنعم أم لا. إذن في حالة توفرت هذه المؤهلات فإن شاء الله سوف يجد الشخص المقدم على فيزا باسمها الطريق هو مضيء، الطريق هو سوي، ولن يجد مشكل في الحصول على الفيزا، وبالطبع هنا سوف تسهل عليه الطريق بدون مشكل. وكذلك نؤكد بالنسبة للذين سوف يصعب عليهم الدخول إلى أمريكا، للتأكيد في حالة أنه المعني بطلب دخول إلى أمريكا هو غير مقبول وغير مؤهل للحصول على الفيزا والدخول إلى أمريكا. وبالطبع سبق أن وضحنا في حالة أن المؤهلات والشروط المطلوبة من هذا الشخص المعني بطلبه لا تتوفر فيه هذه الشروط والمؤهلات مكتملة، بالطبع سوف تصعب أو يصعب عليه طريق الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ولازم أن نفرق ما بين الحالتين، ونفرق ما بين أنواع الفيز التي نقدم عليها سواء فيزا هجرة أو لغير الهجرة. بالطبع قانون فيزا هجرة هو في شكل، وقانون فيزا لغير الهجرة هو في شكل، ولازم على المعني بتقديم طلبه للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية يعرف ما له وما عليه في التأشيرة التي هي سوف يقدم عليها بالطبع لكي يتحصل على الفيزا، ولكي يجد طريقا سويا بدون عرقلة بدون مشكل. أما في حالة أنه لا تتوفر فيه الشروط والمؤهلات في الفيزا التي يريد التقديم عليها، بالطبع لن يتحصل على الفيزا وسوف يجد عرقلة ومشاكل، وبالطبع لن تسهل عليه الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بطريقة سهلة. وبالطبع الذين هم والحمد لله تتوفر فيهم المؤهلات مكتملة بالطبع سوف يسهل عليهم الدخول، ولن يجدوا مشكل في طريقهم للدخول إلى الولايات المتحدة. إذن هنا وضحنا لكم نقاط مهمة عن الطريق إلى أمريكا، هل هي صعبة أم سهلة. في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق بالقناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن
تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، ورمضان مبارك عليكم جميعا، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.